ليش انتم الانسان الفاشل تظلون تعيروه، وانت وسويت كذا وغلطت كذا، عوفك من فلان والله هذا يغلط. ليش هيك تعاملون الناس؟ ليش تحسسني انه انت معصوم؟ ليش انت ما تغلط؟ ها؟ هيك انت مطمئن انه انت ما يصدر عنك الا فقط الطيب؟ ما انت تغلط العفو، ومن يقول ربما انت فاشل، ها؟ ومن يقول انت احسن مني، ربما اني احسن منك. ليش نظل نعير البعض؟ نجح مثلا، رسب في مدرسته، انت راسب، انت ماكو من وراك. ليش؟ شنو ابي يلزم ابنه؟ انت ما بيك حظ، انت مو علي، انت على خوالك مخول. انت هاي اذا مختلف مع زوجته يظل يعير ابنائه انه خوالهم آل فلان، واذا صار زين ويا مرته لا يرجع ينفخ بخواله، يقول له انت خوالك آل فلان. ننتبه لهي الحالة.